السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى يا ربي لا فيديو ديال هذا النهار ينال الاعجاب ديالكم. لا فيديو ديال هذا النهار عباره غادي نشارك معكم. بغيت ناخذ واحد الثلاجه وغادي نشارك معكم هكايا الشكل اللي بغيت ناخذ هنا ديريكت مو بديت التصوير من المارشي. هنا الايبر ديال فورلي. مشيت كنشوف هنا يعني الثلاجه اللي بغيت نشوف صراحه. راه مشيت شي جوج مرات ولا ثلاثه. بحال هاد ايبر مشيت شي 3 ديال ليبرات. مشيت الايبر ديال فاينسا ديال رافينا وهذا ديال فورلي. ومشيت لواحد الايبر مارتين بلاصه ديال قريب تشيزين على ما اظن. ما عقلتش على سميتو ديال ما عقلتش على واخا صعيب هادشي ديال الثلاجات التلفازات ماشي ايبر مي ما عقلتش على سميتو. المهم هنا كتشوفوا معايا انا كنشوف الشكل اللي بغيت ناخذ. عارفه اني من شحال هادي وانا باغا ناخذ ثلاجه ولكن عندي ثلاجه صغيره بزاف وباغا نبدلها ولكن ما كنقول ما مستقراش. هنا كل مره كنقول ما مستقراش ولكن قررنا ان نبقاو نزيدوا واحد تقريبا الا بقى العمر ويسر الله واحد العامين. صافي قلت ما غاديش نبقى هكا نزيد نغامر مره عامين اخرى بلا ثلاجه. حنا تبارك الله ما شاء الله 6 ديال الناس في الدار وخصوص في الصيف كنتمحن شويه ما كيجيو كيكون الديسير كتير هكا والخضره كثيره. ما كتقدنيش الصراحه الثلاجه مازال في البرد راه كتحيدي شويه ديال الديسير كتخليه على برا. المهم ما كتكفانيش الثلاجه وصافي. واخا راه عندي فريغو كبير هكا فين كندير اللحام والدجاج وداكشي ديال المكونجلي كامل. مي كتبقى الثلاجة يعني من الحوايج اللي ضروريين. صافي هنا قررت ناخد الثلاجة كما كتشوفوا. عجبوني هادو انا كانت صراحة امنيتي ناخد هادو اللي بجوج البيبان. ولكن اللي عجبتني عندها جوج البيبان هي غالية بزاف. يعني هذاك اللاج اللي انا عجبني وغادي يقدني داير تبارك الله شي 3 مليون ونص. وانا ماشي باستطاعتي صراحة ناخد هاد القدر ديال هاد الثلاجة. وكنقلب وكندور وهادو ما كنحملهمش انا. بعدا هادو اللي كيكونوا مفروقين دايرين بحال شكل الماريو كل جهه بوحدها فيها لي زيتاجير بوحدها. صراحه ما عمليينش نهائيا ما نصحش شي واحد ياخذهم لان ما كيهزوا حتى شي حاجه. وكاين اللي كنلقاها هكا مشروكه من الفوق وكنلقاها يعني عندها الفريغو التحتاني صغير بزاف فيه غير واحد المجيرات. صافي تاني ما عجبتنيش كما قلت لكم هذيك اللي فيها جوج البيبان ومشروكه من الفوق وعندها فريقويات على برا ماشي داخلين. يعني كل باب بوحدو يعني البيبان ديال الفوق بوحدهم والبيبان ديال التحت عندهم مجوره. عندها 3 ديال المجورات كبارين ومفصلين من الداخل. شفتها في واحد المارشي كبير هنا ما كايناش كاع بعدا في هذا المارشي ما شفتهاش هنا. لقيتها في ابر على ما اظن ديال رافينا ولقيتها في هذاك المارشي الكبير الاخر. هما اللي لقيت فيهم هاد جوج شكل اللي انا عجبوني ولكن غاليين كما قلت لكم دايرين 3 مليون ونص بصراحه قاصحين بزاف. المهم بديت كنقلب حتى لقيت يعني الطايل اللي الثلاجه اللي غادي تهز ليا داكشي واخا راه ماشي غتكوني مرتاحه فيها. صراحه هذه هي اللي هكا عجباتني. هذه اللي الوسط اللي حداها هاد الكحله. انا كنت باغا ناخد اللون الكحل. ساعه ما كتبش ما لقيناش يعني كبيراش بزاف. قد هاد القريه اللي كما كتشوفوا فيها. هذه هي اللي يسر فيها الله باش غادي ناخدوها. انا كنركب لكم الصوت وانا ديك الساعه راه خديت الثلاجه وساليت. المهم هذه هي اللي عجبتني كبيره وفيها يعني لي زيتاجير كبارين. صافي هنا راه جبتها للدار كما كتشوفوا. هنا راه طلعوها. ما تسنيناش حتى يعني جابوها لينا هما جابها غير راجلي وصاحبو راه طلعوا حيدوا ولا داكشي الاخر لتحت في الكراج وطلعوها هكا. هنا كنوريكم لي سباس كيفاش غادي نحيد هذاك اللي في القنتلي. غنحيد ديك الشبكريده ندير فيها انا الخضره والديسير. شوف الثلاجه اللي عندي قداش شحال وانا كنعاني بهاد اللاج ديال الثلاجه هذه زعما هاد القياس ديال الثلاجه. باش غادي يجي ما بغيتش نديرها في هاد الفيترينا كما كتشوفوا فيها واحد الفران داخل فيها وكتسخن واحد شويه. المهم هاد الثلاجه غادي نحيدها هي والشبكه غنحيدهم. وهاد البلاكار غادي نجيبو تما في بلاصه الشبكه وبلاصه الثلاجه. والثلاجه غنديرها في بلاصه ديال ديك الفيترينا اللي فوقها الطواجن كما كتشوفوا. وهذيك اللي فوقها الطواجن راه غادي ندوزها للجهه الاخرى. هنا كما كتشوفوا راه حولناها مع كان راجلي وولدي وبنتي ما بغيتش نبقى نصور. وجبت هذاك البلاكار تما. جا مزيان تمايا. هذاك الفران تاع ديك الفيترينا شويه حتى هي وغادي نحيدها. راه كل مره كنبدل الحاجه دي ما عندي ما يدار. المهم انا راه حتى اللي غدا هنايا باش خلينا الثلاجه حدا شدات بلاصه يعني كيقولوا تيزقى فيها الغاز ولا ما نعرف.
وعاد غادي نخوي الثلاجه واخا راه صغيره حتى هي هازه، خلى داك هازه ما هز قلبي. وعندها الفريغو صغيور بزاف، يعني كون ما عندناش حنا داك الفريغو الكبير هذاك اللي غارق وراه دايره هنا في الكولوار، ما تهز لك حتى شي حاجه. شو تما راه ملي كنا مطلعينها هكا داروها، دارت مع الحديدات ديال الدروج ولا ما نعرف ليهم كيفاش قاسوها، ماشي مشكل. عاد قالت لي مرات لو سيرا كاين واحد بحال الفانتوز كتجبد هذيك، مازال نسيت صراحه ما جبدوش. عاد خصني نمشي نسول عليه هنا، راه مازال عاد كنحيد ليه هادوك، ما بغاوش الصراحه يتحيدوا ليا غير بزاف. هنا درت ليها غير شويه ديال الخل وصافي، وكنعقمها معايا راها نقيه جديده، غادي ندوز عليها شويه ديال الخل، واحد الزيف هكايا نقي صافي. وغادي نستف فيه هادشي كامل اللي عندي، غادي نكتفي انا غير بالمنظمات اللي عندي ديجا كانوا عندي صافي، اللي كنت دايرهم ديجا في ديك الثلاجه. وزدت شي هكا شي هذا منظمات كانوا عندي في البلاكار، كديره فيهم داك البسكوت وداك الشيء ديال المدرسه ديال ولادي، هو اللي غادي نكمل بهم حتى من بعد ان شاء الله. وغادي ناخذ ليها الاكسسوارات ديالها او المنظمات ديالها اللي هما على شكل زجاجيين، هما بلاستيك ولكن زجاجيين كيبينوا كل شيء. غادي ناخذ ليها كل شيء فحال فحال ان شاء الله، يعني يجيب الله الرزق تما ماشي رخاصين ولا، يعني راه شويه، راه خاصك على الاقل تاخدي اليوم، راه خصك واحد على 40 الاورو ولا 50 الاورو باش تاخدي لها داكشي عاوتاني كامل اللي لداخل. المهم هادشي راه كنمسحو كنقادو كنرجع، راني كنحط وكنرجع وكندخل الثلاجه وكنعبر وكنرجع، هادي غتجي هادي ما تجيش. عرفتي راه شحال ديال الوقت وانا باش كنست في داكشي، عاد وصلت للنتيجه اللي عجبتني وصافي. ونتمنى نتوما تعجبكم. حتى كما قلت لكم ناخذ ليها منظمات اللي غيجيو هكا، يجيو فحال فحال كاملين، وما يجيش يعني شي كبير وشي صغير وكل حاجه وفلون. هنا درت عندي هاد الشبيكات في الكري، وعندي واحد المنظمات هكا في الابيض، هما اللي درتهم هادو كنت جايباهم من هادوك لي طوالين بيضين جايباهم من المغرب، هاد الكريين واخدهم غير من هنا. هادو هما اللي كنت جايباهم من المغرب، شحال هادي وصراحه زوينين كيهزوا. بحال هذاك راه مثلا كيهز لي بلاطو ديال البيض، هذاك المجير بوحدو الصغيور كيهز لي بلاطو. هنا راه استفدت فيهم هادشي كامل من بعد ملي حطيتهم ما عاودش عجبوني. وعاودت حيدتهم وعاد عاودت المهم كيما عاد تشوفوا في الاخر كيفاش درت ليهم وصافي. ونتمنى لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم، يكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. ويا اختي الا وصلتي حتى لهنايا في مشاهده لا فيديو، ما تنسيش تخلي لايك لا فيديو فضلا وليس امرا لتشجيع القناه. كما كتشوفوا راني كنستف في الاخر غادي تشوفوا معايا النتيجه. وصافي وكنكون هنايا ساليت كما قلت لكم، راني حطيت داكشي وعاودت عاوتاني باش ما يجيش لا فيديو طويل، قطعت التصوير عاودت حيد داكشي كامل وعاودت قلبت وشقلبت. وهادوك شبيكات صغار اللي درتهم لتحت كيف ما كتشوفوا جاو زوينين، جاو اسوختي يعني جاو منظمين، حيت هما فحال فحال وطاي وحده، وجاو حساب صراحه. في المجر راه هو كبير، الا بغيتو مثلا هكا تحطوا داكشي غير ديريكت هكا تلوحوه. انا هكا قلت هكا احسن باش مابقاش شي فوق شي حاجه، شي مرات كتكون كاينه وهي شي فوقها حاجه اخرى ما كتبانش، فضلت ندير لهم بحال هكا. وكاين هذا المجر كما كتشوفوا، هذاك المجر اللي فيه الفروي وفيه الخضره بجوج مصوره فيهم الفروي والخضره، يعني خضره والديسير. هنا مازال ما كنتش صراحه مقديه التقديه ديال الخضره والديسير بزاف، مازال ملي تقديت صراحه وعمرتها ما بصراحه الله. يلا جاتني جان عمرت بلوكات مابقاش فين تحطي صبعك. المهم هادشي اللي كان عندي راني درتو كما كتشوفوا، نظمتها على حسب داكشي اللي عندي اللي متوفر عندي، ما غاديش نكلف صراحه على راسي. حتى من بعد ناخذ مع ان شاء الله اكسسوارات او منظمات اللي غادي يجيو معاها، وان شاء الله ضروري ما غادي نشاركهم معكم. ما تما شي عندي المسمان، عندي شويه ديال الخبز درتو تم. وهنايا داكشي اللي كان عندي في داك الفريغو اللي غارق جبته كامل هنايا درتو. الفريغوات غارقين هنا صراحه، ما كرهتش نشوف لهم شي منظمات حتى هما باش ننظمهم. المهم هنا عي حطيت وصافي. مره اخرى هكا ان شاء الله نقاد اللحم والدجاج وهكا الميكات ديال
هكا تحطيهم مبسطين حسن ما كيشدوش لي سباس، بحال اللي كتحطي الحاجه مكوره هكا عي مجموعه. انا راه كان هنا راه هازه ليا تقريبا شي 4 دجاجات ولا 5 كبارين صاينين، يعني ما مقطعين لا والو، ها هما كنوريهم لكم تما كبارين دجاجات راه فيهم عليهم 3 كيلو. كما قلت لكم هكا كي كنت الحاجه صاينه ما كتشد لي سباس، ماشي هي كتكون مقطعه. من بعد ملي نبغي ننظم مرة أخرى ملي دابا جبتها غادي نبقى ننظم على حسب داكشي اللي كاين. وما كرهتش نشوف شي منظمات هكا الفريغو، من الأحسن ما يبقاش شي فوق شي. ايوا كتكون هذه الثلاجة راها كبيرة تبارك الله ما شاء الله، غير ما عاطينش حقها في التصوير. كما كتشوفوا راه هزات، الله يجعل البركة، الله يرزقنا القناعة وخلاص. من بعد ان شاء الله ما كرهناش محسن وما كبر، ما كرهناش. تعرفوا المغربيات عزيز عليهم، عزيز عليهم شي حاجة كبيرة اللي تبرد القلب. وهنايا في الباب ديالها راه كما كتشوفوا حتى هي راه هازه. هنا البنات غادي نشارك معكم واحد السلطه اللي زوينه بزاف. عندي هنايا لي باط على شكل فراشه، شويه ديال الخيار مقطع، الذره المعلبه، وعندي هنايا الخس مقطع، وعندي خيزو اللي حكيته هكايا في الحكاكه، وفرماج حمر مكعبات، شويه كيكين ديال البصله مشلضه، واحد النص ديال لافوكا هكا اختياريه ما متوفرش ماشي مشكل. غادي نوضعها جانبا وغادي نحضر معكم هكايا الصلصه اللي غادي ندير بها هاد الشلاضه. درت هنا نص كاس ديال الحليب وجوج مكعبات ديال الجبن مثلث وشويه ديال الملح وشويه ديال الابزار، وغادي نضربهم هكا بهاد الضراب. غادي نطحنهم مزيان مزيان حتى ينسجم ليا هكا الفرماج والحليب. من بعد غادي نضيف كاس ديال الزيت بالتدريج، كنبقى نضيف كل مره شويه وانا نطربو مزيان هكا. من بعد عاد غادي نضيف واحد هكا جوج دروس ديال الثومه صغار، شويه ديال البقدونس. انا عندي مجفف ما متوفرش عندي الطري، ديروا الطري اللي عندكم. وعندي معلقه كبيره عامره مزيان ديال الخل او عصير الحامض صافي. وغادي نبدا نطرب مزيان. الا ما بغيتوش ديروا الثومه ديروا غير ويز ديال الثومه. ملي كتذوقوها هكا ديريكتومون كيجيكم شويه مذاق الثومه مجهد، ولكن ملي كديروها على الشلاضه شوفوا القوام ديالها كيفاش كيجي. هنا ضفت الملحه والبزار، شويه ديال زيت الزيتون وشويه ديال الخل او الحامض. وغنضيف الصلصه اللي حضرت معكم كما كتشوفوا راه كتجي كثيفه فحال مايونيز، وكيجي المذاق ديالها احسن من المايونيز. كنصحكم تجربوها لان كتجي غزاله غزاله بزاف. هنا حاولت نزرب لا فيديو ما امكن باش ما يجيكم طويل ويجي ممل. كتجي غزاله هاد الشلاضه، غير جربوها على ضمانتي. يمكن لكم تبدلوا لي باط بالروز، كيف ما يمكن لكم ما ديروش كاع الروز، ديروا غير البطاطا وخيز وداكشي مسلوق. المهم كيتواتى بزاف مع هاد الشكل ديال السلطه، كتجي رائعه. وهنا راه كنت دايره حتى اللوبيا سلقاها مع دوك مع لي باط، اللوبيا الخضراء ديك اللي طويله. ديروا الجلبانه، ديروا خيزو اللي عجبكم. المهم راه كتجي لذيذه بزاف. وهنا كنوصلوا لنهايه لا فيديو ديالنا. كنقول لكم شكرا على حسن التتبع ديالكم عفوا. ما تنسونيش من لي لايك اخواتي وشي كومونتير محفز. وكنقول لكم السلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.